السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش تعاودوا كي دايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله ندير انا وياكم الغدا في العراسي ديال البطراجلي. الدراري تقلقوا ليا وتيبكيو وقالك بغا يخرجوا قلت لهم يلاه نمشيو نديروا الغدا في العراسي. كتشوفوا تبارك الله راه خضره وزوينه وكاين الظل ديال الشجر، واخا الشمس كاين الظل ديال الزيتون جلسنا تحتو. هنا ما نقطعوا شويه القزبر باش نيسروا في الكسكسو ديالنا. وغادي نمشيو ان شاء الله نيسروا في الكسكسو. تبارك الله كيداير خضر. هنايا غنبداو نقطعوا في الخضره ديالنا. عندنا خيزو، عندنا الدنجال، الفيتا، سلاويه، القرعه وفلفل حار، القريعه. ونقطع نحاول نصور لكم هي القطع حيت عندي الوليد صغيور وانا اللي كنطيب والبنت الدراري يلاه جبتهم هنايا ما بقاوش بيتشدوا، عطينا هي للجري ما بغى يجي حتى حد يصور ليا ولا يشد ليا التليفون. غنحاول نصور لكم غير شويه شويه. وهنايا عندي طير ديال الدجاج درت فيه جميع التوابل من غير الكمون هو اللي ما درتوش بطبيعه الحال، ودرت فيه زيت العود وغندير فيه القياس ديال ما فاش يطيب ليا الدجاج ورد يطيب. وندير عليه راس ديال البصله ونقطع عليه داك القزبر اللي جبت، نقطع منه شويه نخليه نربطو، نديرو ربيطه ونرميه مع الخضره. وهنايا راني كدابز مع العافيه تشعل درتها فواحد البريصه اللي ما فيهاش الربيع باش ما يتحرقش الربيع، وبعدت على الزيتون باش ما يتحرقش حتى هو. حطيت طيب ليا الدجاج وغنحيدو عاد نرمي الخضره. وهنايا هو الدجاج طاب مع تبارك الله العافيه دغيا كتوجد الحاجه. غنحيدو عاد نرمي الخضره ديالي تبارك الله بوحدو هكا تيشهي. شتي درتي القياس ديال الماء فاش يطيب ليا الدجاج، عاد غادي نمرق باش نرمي الخضره. هنا نجيب انا وياكم واحد الدوره في هاد العراسي هنايا. وما الكسكسو ديالنا راه وجد، درت الفوره الاخرى دابا غنسقيه ونحطو. تبارك الله واخا الشمس زوينه في ديك العشيه كيروح داك البريد كتكون غزاله. هنا الكسكسو ديالنا هو وجد تبارك الله، ديال العواد تيجي لذيذ كما قلت لكم. من بعد ما حيت سميتو رميت الخضره ودرت 3 الفورات. وهنايا بريد ديالاتاي من ورا الكسكسو. والسلام عليكم وشكرا لكم.